هقول لكم اللي حصل في ماتش الزمالك في نهائي الكونفدراليه كانكم كنتوا في الاستاد بالظبط، وهنقل لكم اجواء الماتش من البدايه للنهايه. الدنيا كانت زحمه قوي وتحس ان البلد كلها زملكاويه، خصوصا لما دخلت الاستاد ولقيت المنظر المرعب ده من جمهور الزمالك اللي مقفل الاستاد، ناس كبار وصغيرين واطفال وشباب، والملعب اتقلب اول ما شيكابالا نزل وكلنا في نفس واحد كنا بنقول ودي كانت احلى دخله للوايت نايتس في النهائي لما الماتش ابتدى، وما كانش ينفع لما تيجي الدقيقه 20 ما نولعش الكشافات ونفتكر اخواتنا. وبعدها الجون جه والملعب ولع حرفيا. بس للاسف بعدها احمد حمدي اتصاب، ودي كانت اوحش حاجه في الماتش. ترجع لنا بالسلامه يا احمد. وفي الشوط الثاني جالنا فرص كتير كان ممكن من خلالهم نجيب الجون الثاني ونستريح، بس ازاي؟ ده الزمالك، وكمان الحكم حسب 9 دقايق وقت بدل ضايع، بس الوقت ده كله هان لما الحكم صفر. واللعيبه كلها كانت بتحتفل، حسام عبد المجيد ومحمد شحاته، وبجد كفايه عليا اللحظه